بسم آبن والدن منفس قدسن حدا أملاخ آمين فقران نحواتين حاتين لمون مغتصلتا نايت معالتاوي نقبر زلنا نباب مزقبة حيمانوت كاب قصري 344 كساب 354 كنا نبابنا قصري 344 أمونغو كلهم فطرات ناي حبرت حدنتن منفسن الله إزون انتخونه كلهم كابت حاد فتاري زموصون علامهم كآ نخبرو بمخانو من زركب حدنت إيو قدوس فرانشيسكوس زأسيزي كمزي نبالي نزا حساب زي بزع فطرة الزاربنا وقويتا بخلهم فترة استودسكا خون بفلاي بتان معالتنا برهان تهبلا حوتنا صحاي استودسكا خون نسا صبغتي عزوز برهان تنصبارق ناتكا نايتي عزيز العلي أمثال تهبنا ويتخوننا إيا وقويتا بتعزيو تقامن ندلاين زخوني تحتن نصحن أزيو برقن زخوني حونا ماي زتودس كاخون وقويتا بزادنا زخونت اتتصورنان اتمقبنان زتفلالي فرتاتن ببعينو تعمباباتن سعرتاتن التوص حوتنا مريز تودس كاخون نقويتا ودسون باروخون نعوا مسجنو بتحت الناخاء أقلقلو يبلنا قصري 345 قدامي سنبت قدام نايت شدشت علتا سراح مفتصمتا هي أملاك آنت زغبرو زنبري بسابعيت معالتي فتسيمو سلازي اتخلو سماين مدرين كم استفتصمي كمون أملاح بزعلت زيا كم زعرفه كم زقدسان كم زبارخان اتقدو صحوف ينقرنا ازي بمنفس أملاح زتنقر قالات زهبو تقامة مرتين رؤسو عبي حبتيو قطري 346 اتي مؤمن بصنوع متأمان كقوملو زخئل مسرتن صنيعو خنبر حقتاتن أملاخ بعلو آب فترة سريعيو ازي خلطيو نايتن نقزي بالأمون كيدان أملاخ ملكتن عربون المخانيو ود سبد ما بوغنو نتي مسرت زي نزي مسرت زي أمون كخون أملاخ بعلو أبو نصحافو حقتاتون كخبر يقبقهم قصري 347 فترة زتسرعي بمنصر سنبت مالتنا أملاخ سجدتن أملخوتن نخقربيو سلازا أملخوت أبسرعات فترات بقندو زتمري زتصحفي إيو نايبو نبرخ حق منوكوسان اون نملوكو تأوي سراح مالتنا تقروم قبر أملخوت زقدمو كهلو يبلون يبل إذا خا نتسرع زخونة سبعة وحاليوتن تكبراتن يملكت قصري 348 ألا تقداميت سنبت ناي حق يهود عند مأخليا نتزازات محلاو ماليت مسياب سراح فترة زقلت ناي أملاخ طبابن دليتن تسانيخا مكياد ماليتيو قصري 349 شومناي معالتي أهود سنبت نانا قنا حدش علت تنسعي خرسوس بريقلنا إيو
እታ ሻብዓይቲ ዕለት ነተቐዳማይ ፍጥረት ትዛዝም እታ ሻምነይቲ ዕለት ከዓ ሓድሽ ፍጥረት ምምጽኡ ተበስር ትጅምር ምእንቲ እዚ ከዓ እቲ ስራሕ ፍጥረት በቲ ዝዓበየ ስራሕ ድሕነት ይዛዘም እቲ ቀዳማይ ፍጥረት ምስጢሩን ዝለዓለ ክብሩን ዝጭብጥ ኣብዚ ብክርስቶስ ተሓደሰ ሓድሽ ፍጥረት እዩ ናይዚ ሓድሽ ፍጥረት አንጸባራቂ ግርማ ንናይቲ ቀዳማይ ዝሓልፎ እዩ ካብ ዝቐጽልና እውን እቲ ብሓጺሩ ዝብል ጽማቕ ናይ ዝሓለፈ ክፍሊ እንሪእየሉ ሓቢርና ክነንብብ ኢና ቁጽሪ 350 ብመላእኽቲ ብዘይምቁራጽ ንኣምላኽ ክብሪ ዝህቡን ኣብቲ ንፍጡራት ዘሎ መደብ ድሕነቱ ዘገልግልዎ መንፈሳውያን ፍጡራን እዮም መላእኽቲ ንረብሓ ኩልና ሓቢሮም ይሰርሑ እናበለ ቅዱስ ቶማስ ዘአኳይናስ ይዛረብና ቁጽሪ 351 መላእኽቲ ንክርስቶስ ጎይቶኦም ከቢቦምዎ ይርከቡ ብፍላይ ንሰባት ዘሎ መደብ ድሕነቱ ኣብ ምፍጻም ይለኣኽዎ ቁጽሪ 352 ኣብዚ ምድራዊ ጉዕዞኣ ንሰሰነይዋን ንኹሉ ሰብ ንዝሕልውን መላእኽቲ ቤተ ክርስቲያን ዝግባእ ክብሪ ትህቦም ቁጽሪ 353 ፍጡራኑ ዝተፈላለዩ በብዓይነቶም ክኾኑ እናቶም ሰናይትን ሓድነታዊ ምድግጋፍን ስርዓትን ዘለዎም ክኾኑ ድላይ ኣምላኽ እዩ ንኹሉ ግዙፍ ፍጥረት ድማ ንረብሓን ጠቕምን ዓለተ ሰብ መደቦ ሰብ ብቐንዱ ብኣኡ ኣቢሉውን መላእ ፍጥረት ንኽብሪ ኣምላኽ ዝተመደበ እዩ ቁጽሪ 354 ነዚ ኣብ ፍጥረት ዝተሰመረ ዝተጻሕፈ ሕግታትን ነቲ ካብ ናይ ፍጡር ነገራት ርክብ ዝፍልፍልን ኩሉ ምሕላውን ምኽባሩን ናይ ጥበብ ልቦና መጀመርታን ናይ ስነ ምግባር ወይ ሞራል መጠረሽታን እዩ ፍቁራን ኣሕዋተይን ኣሓተይን እዚ ሎሚ ዘንበብናዮ ክፍሊ መዝገበ ሃይማኖት እቲ እግዚኣብሔር ኣብ ልዕሊ ፍጡራኑ ዘለዎ ሓላፍነትን ኩሉ ፍጥረት ከዓ ንኣምላኹ ከመልኽ ዝተፈጥረ ምዃኑ ዝገልጽ እዩ እዚ ማለት ኩሉ ብስርዓት ከም ዝተፈጥረ ብስኒት ከም ዝተፈጥረ ከምኡውን ዝምድና ምስ ኣምላኽ ዘለዎ ፍጡር ምዃኑ ዘረዳእና እዩ ንሕና ከም ፍጡራት ኣምላኽ ንዕኡ ክነምልኾ ብኡ ከዓ ምስኡ ክንራኸብ ዝተፈጠርናን ዝተጸዋዕናን ኢና እዚ ናይ ፍጥረት ሓድነት ወይ ምትእስሳር ንብሎ ዘለና ኩሉ ፍጥረታት ሓደ ፈጣሪ ስለ ዘለዎ ኣብ መንጎኦም ዓብይ ሓድነት ኣሎ እዚ ሓድነት እዚ ከዓ ምስ ኣምላኽ ዘራኽበና እዩ ኩሉ ፍጥረት ከዓ ንኽብሪ ኣምላኽ ዝተፈጥረ ብምዃኑ ሓደ ሕዳዊ ምትእስሳር ኣለዎ ኣብነት ቅዱስ ፍራንቸስኮስ ኣብቲ ናይ ምስጋና ጸሎቱ እንታይ እዩ ሓወይ ሓፍተይ እናበለ ንሓወይ ማይ እናበለ ከምኡውን ሓፍተይ ኢሉ ንፀሓይ እናጸውዐ ዘሎና ዝምድና እቲ በኣ ጌርና እንጥቀሞ ብሓቂ ኣብ መንጎና ምትእስሳር ከም ዘሎ ዝገልጽ እዩ ሰብ ብዘይ ማይ ክነብር ኣይክእልን እዩ እንስሳ ብዘይ ሳዕሪ ወይቲ ዝበልዖ ካልእ ነገራት ክነብር ኣይክእልን እዩ ስለዚ እግዚኣብሔር ሓደ ፈጣሪና ኩሉ ፍጥረት ከዓ
أمن حد حدو متأسسارن حادنة زلو مخانو زغلصيو قصيلو اتي ابل على سنبت كهلونا زلو اخبروت زيابهر شدشت معالتي دحر معياي اتا شابعيت معالتي كم زعرفه نعنا كم نايتن ساي حدش كيدان كا كريستوس بسنبت بمتنسؤو فلاميت قداميت معالتنا نسنبت كنا خبر زت تصوعنا مخاننا يقلصنا بار املاح أمبل شوعات معالتي كاب سرحو زعرفلا ازي دما فترة نأملخون سجدة أملاخ زتعلم ويزتمدب مخانو زردي ناي عرفتن ناي أملخون ناي صلوتن ناي مسغانان ناي هداتن معالتي غيرو خا نعلة السنبت مدبلنا اتي ناي حق فترات كل غزي صنعيو سبك أنا زحجزي كخبر زت حارية زت تصوعي زيابير نعدام بجنة كقمطة كعيا ككنا خنا كحلوة سلطان حابو يبلنا سلازيتنا يسب لعلنان مس أملاخو زلو ركبن لبونون بتي نايك زيابير على كعرفن نأملاخو خبرن يتصوع مالتي تحدش فترات نبلو زلنا أما بل شامناي معالتي ويناي سنبت ناي مجمريا فترات مزازميت كتكون كلا مبل شامناي معالتي خاط ناي تنسايو تشارشاي معالتي ناي موداتا فترات ويدماتا شاعيت معالتي شدشة معالتي سريحتا شاعي معالتي ناي موداتا فترات كتكون كلا تا شامنايت معالتخا مجمريا فترات بتنسى خريستوس انبسر الله سلاز نايت حدش فترات مجمرتا سنبت تخون الله تاب كريستوس تقبر حدش فترات كابتناي مجمرتا فترات زبالة مخنياتو ناتي تبلاشيو رسيحو ملكعو تدوينو زنبري أدام ملك أدام زحدثلون كم بحدش ناب نبور زمرسلون داغماي زتفطرلون على السلازخانه سلازي سنبات كنا خبر كلنا نفطرتنا إنا نذكر مخنياتو داغماي زتحدث فطرتنا ان استماقرلو على سلازخانه لذي ابت موداتاون نتحفشاوي زحلف السمون معلتات كنا مبوزقننا بحصر زبله غريصو تقدماي بزعبا ملاختي نأملاخ زغلغلو زمسغنو رققتن منفساويان فطرت مخانوم يغلصلنا نسبكا اب غعزه هيوتو زحغزو زحلويو زسنيو زبسروون لوخات املاخ مخانوم كاي نغرنا كومونيتي سرعاتنا يفافطاطرا املاخ استفلالي فطرتات كلو خمس جبرن كمز فقدن كلهم دما ننحد حدهم زمالالو صقعتنياتات ابن نحدهم مصققع زلوهم زي فطرت زي خا تحاده زدليلو مخانو صحاي حرر نبلا ماين منيو انجرا كل خال استفلاله ننحد حدو نخنبر حيلي وي نتغعزو ران نخغبرو إلو زفطر أملاخ مخانو زين تا إزرينا كل فترة ابن النحر حدو زدلالي مخانو بعبي خا اتخبر السب تزلع على جاف ناي فترة انتايو انت من انتلنا سبيو كل فترة بسببيلو ناب كبر أملاخ يقرب حقتات فترة مخبار دما مسرت أبابن سنة مقبارن ايو سلازي اتناي سب فترات زلو خبري زلو عبيت زلو لعلنا ترديو بأملخو نفطاريو خذكر استصوع مخانو أملاخ نسب زي زباله كلاتن طبابن كابهابو
ጥበበኛ አምላኽ ከ ልዕልኡ ከአለ ሁሉ ምዃኑ ተኣሚኑ ወዲ ሰብ ንኣምላኹ ከምልኽን ከኽብርን ከግዛእን ይጽዋዕ ማለት እዩ። ስለዚ ዝኹሉ ዝሎም ዝበልና ኩሉ ፍጥረት ካብ ኣምላኽ ከም ዝመጸ ንኽብሪ ኣምላኽ ከም ዝተፈጥረ ከምኡውን ደቂ ሰባት ነቲ ኣብ ፍጥረት ዘሎ ስርዓትን ጽባቐን ብምኽባርን ንኣምላኽ ከምልኹ ከም ዝግባእ ዘዘኻኽረና እሞ እግዚኣብሔር ነቲ ኩሉ ካባና ዝደልዮ እናፈጸምና ንጓዓዘሉ ጸጋ ይዓድለልና። ንኹልኹም እግዚኣብሔር ይባረኽኩም። ስብሃት ንኣብን ንወልድን ንመንፈስ ቅዱስን ጥንቲ ከም ዝነበረ እጂ ኸዓ ንወትሩ ንዘለዓለም ዓለም ኣሜን። በስመ አብ ወወልድ መንፈስ ቅዱስ ሓደ አምላኽ አሜን።